عزباء، موظفة، مريضة، شوي رأيت أني أسبح في بحر هادئ وبدايته عامقة شوية. رأيت أني أسبح في بحر هادئ وبدايته عامقة. يعني ربنا يعينك على قضاء حاجاتك. البحر الهادئ قد يدل على التجارة، أو قد يدل على التغلب على المرض أو الهموم. ما دام هذه معناته مهما كان عندك مشاكل، فاعلمي بأنها لن توقف حالك، لن تضرك. عرفت شلون؟ وبدايته عامقة شوية، معناته انه حتى لو ظهر الامر صعب او انه شبه مستحيل، اسبحي. كلمة السباحة هنا في حلمك هي الموضوع، والبحر هو الحالة النفسية. فبما انك تسبحين فانك تقومين بجهد محمود، وليس عليك الاعتماد على احد، وسوف يعينك الله على قضاء حاجاتك.